مساء الخير. الليلة أخبار جديدة لطلاب الأكاديمية وجولة على آخر نشاطاتهم بحلقة جديدة من يوميات ستار أكاديمي. والبداية مع زيارة لخمسة من عائلة SOS، الجمعية يلي بتعتني بالأطفال يلي فقدوا عيالهم. الأطفال وصلوا بصف مارسيلينو ليمضوا نهار كامل مع الطلاب. صباح الخير. كيفك؟ صباح الخير نسيم. كيفكم؟ Bonjour. Ça va? هاي حلو، هاي حلوين. Bonjour. كيفك؟ Bonjour يا حلوين. Bonjour. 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 كيفك؟ منيح. منيح؟ Bonjour. كيفك يا حلوة؟ شو اسمك؟ ماريا تيريزا. Bonjour ماريا تيريزا. شو اسمك؟ كيفك؟ يلا خليني اعرفكم عليهم. منيحة؟ خليني اعرفكم عليهم. كيفك؟ نور، ماريا تيريزا، تيو، شربل وجاد. والله لخبركم شغله، شباب والصبايا معنا جايين من ال SOS، ال SOS هي جمعية لليتامى بلبنان، رح يقضوا معكم اليوم نهار. Okay، so بدنا نعمل sport بالاول، حيعملوا معنا وحيكفوا معكم journée كاملة بكل الساعات اللي عم تتمرنوها حيتمرنوا معكم. So بس كل نهار رح يقضوا نهاركم معكم. يلا ready؟ Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk innocent? Remember all we did was care for each other, but the night was warm, we were bold and young. بس قول stop بدنا نركض لهون، ننزل down، نرجع لهون، لهون down، نرجع لقدام للاخر، ننزل برجع ثلاث مرات، كل ما بس توصل للاخر بترجع بتسلمها لها، هي بترجع بتركض. Okay، هيدا تحدي بنشوف مين بيربح. And stop. اسرع بعد للاخر. برافو نور. نسيم شو بطيء، لك نور شو اسرع منه. بدنا نوصل لهون، ننزل هيك، نعمل 5 fois، 5 مرات. أنا بعمل قد ما بدك. 1 2 3 4 5. واو برافو. 1 2 3 4 5. حنان بطيئة. Stop. يلا جاد، يلا جاد، جاد، يلا. بدك ترجع تبرم. لحظة لحظة wait. هون تحدي. حنان بس بدي اخبرك شغله، حنان ما بتحب حدا ينافسها، كل حدا بينافسها بخسرها بتدفشه. يلا ديري بالك على حالك. بقى انتبهي منها. يلا يا حنان، يلا مريم. هديها هديها احسن ما تدفشها. عادي كمان مرة؟ ايه مش معقول. وانت بعدك اول مرة. 3 2 1 stop. يلا نور هديهم جد. اسرع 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 اسرع. بشوفكم الجمعة الله راد. عندهم معلومات، ها؟ عندهم معلومات عن كل حاجة. شباب وصبايا جاد. تيو. يا حرار. شربل. نور، ماري تريز. thank you على اليوم، أكثر صف بنبسط فيه بحياتي. ماشي لك. حبيبي. please صلوا معهم اليوم قد ما فيكم. استفيدوا من كل الكرات اللي عم بيعملوها، خسرون بكل شيء، خليكم كفيين هيك. أكيد. يلا حنان. أكثر. bye bye. فطور وجلسة تعارف بين الطلاب والأطفال يلي بحبوا مشتركي ستار أكاديمي من خلف الشاشة، واليوم جمعتهم فيهم الأكاديمية. كثير وقتها بس تكبري بتيجي على ستار أكاديمي هون كمان أنت تغني معي. يلا. بس ضلهم هيك لانه لاعبين sport وبعدين وانت بتشرب توت؟ طيب التوت حلو حلو. اي انت اي صف؟ انا بال cinquième. ماشي حال المدرسة تمام؟ ايه. شو هواياتك؟ انا بغني. عن جد؟ ايه. wow. وبرقص كمان. برافو. wow. طيب يلا كل بعد كل يا جاد كل. يلا بلشوا بلشوا. شربل. يلا يلا يا نور كل. نخلص كل. بس هيك؟ شو هواياتك؟ بعدني هلا طالع من sport. منظم جاد منظم. برافو. طبيب بيطري. نور. أنا بال EVC وبحب أغني. برافو. الله. لا لا المنافسة قوية كلها كمان مثلها. أنا بال EVC وبحب أعمل jardinière. wow. بتعلم بال jardin، ما تفهم يعني الالتزام. بعلم أولاد الصغار. كمان بحب أعلمهم أغاني. الله. برافو برافو. يعني في معلمة غنى ومعلمة jardinière. jardinière. أنا بال EV 4 وبحب صير رائد فضاء. رائد فضاء؟ مرة بيقول لي بده يصير قائد فضاء، مسؤول فضاء، مرة بيقول لي بده يصير رائد فضاء. المهم حاجة في الفضاء. المهم انت في الفضاء يعني. المهم يروح الفضاء أهم حاجة. عندكم مدرسة اليوم ايه؟ اي ساعة؟ ما رحنا. ما رحتوا؟ الله الله. أحلى يوم صح؟ هيك شو مبسوط. أنا تحت من المدرسة. كمان. الأغاني أهين من الدروس. الأغاني؟ بالعكس. لا بتقولوا هيك. أصعب بكثير يا نور، أصعب بكثير. صار لي من أنا وصغير بتعلم أغاني وبلاقيه كثير هين. عن جد؟ أنا كل ما أفوت يا بكون عم بتحمم يا عم بلبس بحب غني. أنا كلنا كده. أنا إخواتي بيستحوا قدام أمي، وهذيك اليوم ماريا عم تسألني إنه كيف أنا مثلا بدي أغني قدام الكل وبستحي. إيه بتستحي هي. إيه قلت لها غمض عيونك وغني. أنا بنزل عند الماما معلى صوتي وقاعد عم غني، وماما تقول لي خلص وقف، لا خلص لكن عم غني. ماريا بتعرفي انك بتشبهي شانتال؟ مين شانتال اللي كانت معنا هون بالاكاديمي؟ ايه نفس ال caractère بالضبط. انتم بتحضروا ستار اكاديمي؟ بتحضروا؟ ايه انا بحضره ومتابعة. انا بعرفه لرافائيل كمان. شو بك انت معلقه رافائيل؟ شو فيها؟ بتحبنا انا ورافائيل. يا خلص بزعل منك، اتركها للبنت. انا شو بك؟ okay بس كثير معلقه عليه، صار من الصبح قالت اسمه 20 مرة. لا ليش؟ اكيد حلو هيك. ايه حلو جزيل. لا انا بتاع بحس ان هو مروان على صغير. جزام. الانا بتاعته هي انا بتاعته. بعدين هم بينحب بينحب. بينحب مبلا. انت مين بتحب اكثر حدا؟ كيف يعني؟ انت بتحب بحبك انت. حبيب قلبي حط هون لقلك. شو مهضوم. شربي مين بتحب اكثر حدا؟ كمان رافائيل. ايه انا بحب الكل خلص. عم تحضر يا رافائيل؟ شفت يا رافائيل؟ ماريا نور رافائيل. رافائيل وحنان. الله جمعتهم جمعتهم. تما يزعلوا، عرفت كيف؟ خلص خلص خلص. ماري تريز. كلكم. اوه حبيبي. هات لنشوف. جاد. ما عدا رافائيل. زعل منك ليه؟ بحسك مثلك مثله، انا شيطان انت. عن جد شيطان مثلك مثله. والله style، عرفت هذا الموديل تبعه. مثل مين؟ مثل رافائيل. ايه يصير مثل رافائيل. ليه هيك رافائيل؟ هيك بس كان صغير رافائيل. بالضبط. ليه انتوا جيتوا صغار لهون؟ كبرنا هون 4 اشهر طلع دقنا هيك كبرنا. هلا بندق بيانو بتسمعونا صوتكم. قالوا لي عنك دلوعة للساعة 10 مبدوعة، أنا تلفن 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 تاري السماعة مرفوعة. الله. قالوا لي عنك دلوعة للساعة 10 مبدوعة، أنا تلفن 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 تاري السماعة مرفوعة. أحلى نهار بحياتي هيدا هو بالأكاديمية، كل 4 أشهر هيدا أحلى نهار. جد؟ أحلى نهار عن جد. يا عمري أنت. خلونا نتوقف مع أول break وبنرجع نحن وياكم مشاهدينا لأخبارنا. منتابع يوميات ستار أكاديمي مع صف جديد لهادي عواضة بمشاركة أطفال ال SOS. يلا. Bonjour. اجا. كيفك؟ شو اسمك؟ ماريا. كيف شو بعلمكم؟ انت شو بتعلمينا هلا؟ كيفك؟ شو اسمك؟ أنا؟ ايه. أنا ما بعلم. Hi. أنا مثلهم، أنا عم غني كمان. Okay. ايه ما بتعرفني؟ بلا. ايه؟ على التلفزيون عم بتشوفني ما هيك؟ وجاد. كيفك؟ ده رافائيل الصغير. انت رافائيل الصغير؟ ما بيحب رافائيل. وانا كمان عندي هدايا. هول dancers رح يرقصوا هون. بيرقصوا كثير حلو هون، بيرقصوا كثير حلو. حلو، احنا بنموت جنبهم. احنا رح نرقص جنبهم. بيعرفوا يتشقلبوا، بيعرفوا يكملوا كل شيء. بيعرفوا يعملوا كل حاجة دول. يلا guys بلشوا running. يلا. Run. Running guys. Running. صدمني سليم. لا. Okay صبايا روحوا على ميلي وكل boys يجوا على ميلي وحده. لا ماشي. Okay. رح نتعلم اليوم كلياتنا رقصة ال opening، نحن بنعملها دائما مع ال candidates بس يفوتوا المشتركين على الهوا. 5 6 7 go. Everyone. Couple up. يلا من الأول للآخر. ايدك ايدك ايدك. يلا شغل هيك. يلا ايدك ايدك. Thank you guys. تعالوا دائما على الصف لعنا، كثير انبسطنا فيكم اليوم، okay؟ تعلمنا رقصة جديدة اليوم من وراكم. على فكرة هايدي تعلمتها اليوم من جديد صراحة. هايدي هايدي ما كانت حافظتها فيها. اليوم شو حافظتها؟ شربل بيحب الرقص و تيو بيعمل break dance. ماريا انا بحب break dance ونور كمان كثير. خلي فرجونا شو بيرقصوا. فرجونا انتم شو بترقصوا؟ فرجونا شيء؟ ايه؟ تيو بيرقص break dance قال لي. ما في شيء. فرجينا انت شو بترقص؟ يلا عملنا circle حواليهم. Circle على هيدي يلا guys. مايكل بيستحي، بتستحي؟ لا انا يا انا بستحي لا. تيو. نور، نور، جاد، ماري تيريز، شربل and تيو. And the king هادي عواضة. Bye. Bye. Love you dancers. Love you. Love you. Love you هادي. حنان قررت تهدي أطفال SOS مجموعة من الهدايا يلي وصلوا لها من معجبينا، هي ورافائيل. نور بشو عم تفكري؟ قولي لي بشو عم تفكري؟ ما بشي. لا بتفكري بشي، بتفكري برافائيل؟ ايه؟ خلص وعدتك بس نطلع من هون هيك عندك جمعة احسبيها، okay؟ نجي لعندك. حنان ما عندكيش واحدة زي دي عليها صورة رافائيل تديها لها؟ ايه بعتي لها اياها صورتي وصورة رافائيل. Okay؟ كان نفسها تشوفه live. اياها cadeau. بيجي لعندك رافائيل، هلا إذا سمعك بيجي لعندك. حيجي رافائيل عندك إن شاء الله. عن جد بيجي لعندك، هو شخص كثير منيح، okay؟ رافائيل إذا سمعتني روح لعند نور لتشوفها، كثير بتحبك. يلا هلا بيجي. هيجي لك يا نور. هلا هيدا رابع شهر لكم؟ ايه نحن خلص خلصنا، باقي لنا بس اسبوع ونخلص، بس اسبوع. هايدي؟ ايه تحبوا ميكي وميني؟ مين عايز ميكي ومين عايز ميني؟ ميني. كلنا عايزين ميني. يا الله. طب يا حرام، لازم حد ياخذ ميني، حد ياخذ ميكي. ما هو في ميكي. معلش. طب يلا اختاروا، يلا please حدا يسامح بحقه. انا هجيب لكم حاجة كمان ثالثة واختاروا منها. تحبوا مينيون؟ مين بيحب مينيون؟ انا ما بيحبوش مينيون. هي ميني خلص، ميني ميني خلاص. Okay خلص ميكي. ميكي؟ تاخذي ميكي؟ ميكي وميني؟ رافائيل. سموها رافائيل وحنان. شو حلوة ما هيك؟ لا سميها هايدي بقى. ميني. okay يا عن جد كثير حلوين. ايه ميرسي حياتي. مش معقول. بتعرفوا قد ايه فرحتونا لما اجيتوا لعنا؟ بجد بجد فرحنا بيكوا قوي. ما بتعرفي ما هيك؟ ما كنا عارفين شيء، ما قالوا لنا شيء. surprise كثير حلوة surprise. ننزل نقعد تحت مع بعض كلنا نغني يلا يلا بينا يلا. تاني break بحلقة الليلة مشاهدينا ومنتابع. عودة لمتابعة أخبار الطلاب مع صف جديد لمدام ماري بحضور الأطفال يلي غنوا ورقصوا بالصف. Bonsoir. هاي مدام ماري. Bonsoir، لك شو محظوظ. هي دي المفاجأة بقى يا رادياتير. أكيد بتعرفي هي بتتابع الحركة دي. كيفك؟ منيحة؟ مروان. شو اسمك؟ نور. نور، وأنت؟ ماريا تريزا. ماريا تريزا، وأنت؟ شربل. شربل. هيدي يا أمي. جاد حبيبي، كيفك اليوم؟ وانت شو اسمك؟ تيو. كثير مهضوم تيو، كثير كثير مهضوم. يعني حضرتي عم بيغني مدام ماري؟ لا هلا اليوم لا. Wow، كانوا عم بيغنوا معنا. مين يلي بيغني مع عباس؟ ايه؟ في واحد بحب ال vocalise. شربل. انت عظيم، بس بدي منكم هلا تعطوني ال pardon البيانو والبدي التابلو. بدنا نشتغل هون، بدنا نتعلم كيف نرسم ال clé de sol. شو بدنا نعمل؟ ما انا رح فسر لك، رح فسر لك. ليك بدي خبرك شيء تيو، انا ما تسمعوني، تسمعوني، انا ما خلقت معلمه، انا كنت مثلكم تمام. ايه؟ وكبرت انت خلقت معلم؟ والله ما بدك شيء منك. هي طيب فينا نعرف شيء هون شغله؟ ليك بدك ترسم لي، انا رح ارسم سطر هون. بدك ترسم عليه هالقد. كمل طريقي لهون. هلا انت بدك ترسم هون مثلها تمام، بتروح دغري. يلا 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 فرجيني الشطارة. ايه خليك دغري دغري دغري، برافو. شاطر والله شاطر. ايه بس نزلت شوي. اعطوني محرمة اذا بتريدوا. في طرشة، في طرشة. هيدا يلا كمل كمل. مين عمل ثالث سطر؟ انا. لا مش انا، انا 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 عملت ثالث سطر. ثالث سطر انا. انت ثالث سطر، اضبط واحد ثالث سطر. هلا هالخمس اسطر بيكتبوا عليهم النوتات، النوتة يعني دو ري مي فا صول لا سي دو. تنشوف قد ايه بدكم تحطوا له على 10. نحن حكام؟ انتم الحكام. لا انا بدي اعمل. يلي ايه ما كلكم رح تعملوا، بس يلي بيكون عم بيعمل ما بيحكم، يلي قاعد بيحكم، okay؟ يلا بدنا نشوف قد ايه رح نحط له. هلا جوكا روا. شو هذا؟ طيب طيب روحوا اقعدوا. هلا عم تضحكوا ومبسوطين وعم نتسلى، بس هيدي غلط. يعني انا بحط قد ايه بحط على هاي؟ ما بنحط صفر، لا لا اسمعوا اسمعوا اسمعوا، رسمها مزبوط بس اعلى. ما بعرف ارسم، ما بعرف ارسم انا، ما بعرف. نتعلم، ليش انا كنت عارفه ارسم؟ انا رح اقول رايي. مدام 10. احلى وحده هاي. شربت شربت. هاي احلى وحده. ما عملت هو متدرب، هو متدرب. انا وهي حلوة، بس بدي اخبركم شغله تيو، بدي اخبرك، نحن انت عم تشتغل معي انا، مش معهم هن. هيدي كثير حلوة، perfect، كثير حلوة، بس هون اكله بطاطا كثير عرضت كثير، صارت هالقد. هلا بدي منك انت غني لي من هون. بدنا نروق تنسمع لانه جاي دورك كمان. يلا please بكا، يلا هاي. دو ري مي فا صول سي دو. برافو، زقفولة زقفولة. حبيبتي، وابتسمي، انت حلوة ابتسمي. يلا كمان وحده. ليكي الفا افتحيها هالقد. فا، يلا فا سول لا سي دو. برافو. Encore une fois. دو دو ري مي فا سول لا سي دو. Mais bravo برافو. بس ليك بدي اخبركم شغله عتيو، بس قبضها جد كشر. ابتسم لي ليك. انا ما كشرت. جلس قعدتك ليك حبيبي، طلع فيي هون بدك تعليهم ليك. ايه يلا بدك تغني هيك كمان مرة. دو ري مي فا سول ابتسم. لا سي دو. معك خبر انه في صوت وفي دينة. دو ري مي فا سول لا سي دو. أنا انبسطت كثير بمعرفتكم، بعدين موهوبين وشاطرين ومهذبين. آخر break بحلقة الليلة وبعده بنرجع للأخبار. القسم الأخير من يوميات ستار أكاديمي وحلقتنا الخاصة بحضور أطفال ال SOS اللي لعبوا مع الطلاب ومضوا معهم أوقات حلوة. شباب صبايا يلا تعال، بس عباس وقف شوي، بس عرفتوا شو اللعبة؟ ايه نوقف نحن، ايه بس توقف الغنية بده كل واحد يقعد على كرسي، ما بيلاقي كرسي بيطلع لبرا. ايه يلا انت أول واحد اطلع لبرا. Okay يلا تعال نشوف. بدي ادفشك واخذ كرستك، تعال. انا بدي اعمل لك هيك. طب يلا يلا عباس دور. جاهزين؟ جاهزين. يلا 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 يلا. الكود بس توقف ال music وبتاخذ كرسي. طب يلا. لا هوب ايدك على الكرسي. انا لازم بدي اطلع. الكود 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 الكود. هو هو هو. طب يا please. طلع. وقف وقف وقف. تعال طلع. ثلاثة. نخسره له please. مروان عايز تطلع مروان؟ لا لا لا، ربحها ربحها لما يلا. ايه بعد مكفى مروان. بس انتبه البنات ربحوا. هلا صبايا ركض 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 ركض. اركضوا اركضوا اسرع اسرع اسرع، ما حدا يدق بالكرسي، ما حدا يدق. يلا مستحيل وقفت لها اياها. يلا وقفي على الكرسي، وقفي على الكرسي، وقفي على الكرسي، وقفي على الكرسي. خد الكرسي معك على البيت. خلص النهار والطلاب ودعوا الأطفال وتمنوا لهم حياة كلها سعادة وفرح، مثل الفرح يلي جابوه معهم على الأكاديمية. نودعهم عشان لازم يمشوا؟ لا اقول لك بربح؟ ايه اكيد. ما انه احنا اقوى وحود، مش هيك؟ لا هيك هيك. نحن رح نربح. هيك نحن رح نربح. احنا بكره تفرجي. شو انا كمان كتبت مكتوب اسمي هون. لك اهوج يا زلمة، يا زلمة شو اهوج. يلا واسمي معك. عيدوها guys. خليها هي عندك. الاحمر. اذا جينا ولقيناكم يعني. يلا يلا ناخذ سيلفي. يلا ها سيلفي. تعالي يا ماريا كده. يلا عيدها كمان مرة. اذا يلا تعالى ما تكون جاد زعلان جاد بالمدرسة، okay؟ نسيم يلا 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 يلا. في وقت فراق احنا واقفين وقف مع نسيم، انت نسيم وقفوا معك لجاد. ما بيسع الان. يلا لا خلطوا كده، خلطوا كده اهو. ايه تعال يلا. تعال وصلنا. يلا حبايبي. انبسطنا بيكم قوي النهارده، كان يوم تحفة. بدكم تعيدوها غير النهارده؟ وكان وشكم حلو علينا وغنينا حلو كتير. غسلي غسلي وجهك، غسلي وجهك. روح. bye حياتي، bye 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 يا حبيبي. bye مريم. درسوا منيح. ايه bye حبيبي، بالك من نفسك. سلميلي على كل اصحابك. انتبهوا على درسكم، انتبهوا على درسكم، okay؟ خلي بالك من نور، ها؟ We love you. سلمونا على عمو امين. bye يا رافائيل، رافائيل رافائيل bye. ايه bye. مروان bye bye مروان. بدنا نحيي كرة الأطفال SOS حنان. اكيد. تعال يلا. وعمو امين اللي جابهم اليوم. وعمو امين كلهم ذكروا اسمك يا عمو امين. بدنا نحيي كرة الأطفال SOS، وعقبال كل سنة يا رب إن شاء الله بنشوفهم يا رب بيتخرجوا على مدرسة الحياة وناجحين، وكل واحد مثل ما قلنا بنحبهم كثير، وبدنا نشوفكم كلكم بال prime إن شاء الله. بدنا عن جد، بدنا عن جد نشوفكم كلكم بال prime ومعكم عمو امين. تعالوا. ايه هاتوا عمو امين معاكم، صح؟ هاتوا امين، عمو امين هاتوا معاك. We love you. مين من بين ال nominees الاثنين نسيم وحنان رح نودع الليلة بال prime؟ ما تنسوا مشاهدينا تدعموا وتصوتوا للي بدكم يبقى ويكمل المشوار. انا بشوفكم بعد شوي بال prime. Bye bye. يلا. لهون خطورة. ثقيل، قوم ثقيل، قوم. برافو، كملي. ايه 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 ولا قلبي. 1 2 3 بسرعة هلا. يلا محمد.